النهاردة وبدون أي مبالغة أنا جايب لكم صفقة حقيقية من شركة أونر، واللي بتقدم لنا أول تليفوناتها في السنة دي 2025، واللي بيجي بمجموعة من المواصفات مش هتصدق إنها موجودة في موبايل بالسعر ده. والتليفون ده هو الأونر X8C، واللي جاي علشان ينافس في الفئة الاقتصادية أو بدايات الفئة المتوسطة، واللي أعتقد إنه هيكون منافس شرس جدا. فاحنا في فيديو النهاردة هنتعرف على كل مواصفات التليفون ده وعلى كل مميزاته وعيوبه. بس يا ريت في الأول تدعموني بلايك وشير، وكمان تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في قناتنا التانية قناة سراديب. أنا محمود طمان، وأهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. الاكس 8 سي من اونر بيجي تقريبا بنفس التصميم او الديزاين بتاع سلسله الاكس كلها من اونر، تصميم مألوف ومعتاد وهتحس فيه بروح اونر المميزه. فالموبايل بيجي بخامات تصنيع من البلاستيك بالكامل البوليكربونايت واللي نوعيته كويسه جدا، وفي نسخه تانية من التليفون بتيجي بخامات تصنيع من الجلد الصناعي السيليكون بوليمر، واللي بصراحه شكلها مميز جدا. الفريم بتاع الموبايل واخد الشكل الصندوقي المسطح، واللي بصراحه مزود من جاذبيه التليفون. جودة تقفيل وتصنيع الموبايل أكتر من ممتازة، وده زي ما احنا متعودين من اونر دايما في كل تليفوناتها. فالموبايل مقاوم للسقوط من ارتفاع 2 متر، يعني لو وقع من على ترابيزة أو من جيبك مش هيحصل له حاجة إن شاء الله. الظهر بتاع الموبايل جاي بنقوش وتكتشرز شكلها جميل ومميز قوي، ومحلية شكل التليفون جدا. وكمان الموبايل سمكه نحيف، وده مزود أكتر من شياكته، والأبعاد بتاعته مناسبة ووزنه خفيف، وده هيخلي استخدامك للموبايل سهل ومريح. فتصميم الموبايل بصراحة جميل جدا وشكله جذاب، وهيديك إحساس بالفخامة والشياكة، ودي من أكتر مميزات الموبايل اللي هتعجبك. الشاشة بتاع الموبايل ده الاكس 8 سي من اونر حرفيا كده هتخطف قلبك وعينك أول ما تشوفها، فأنت مش هتصدق خالص إن دي شاشة موبايل تحت $200. شاشة كاملة تصميمها جميل جدا، خصوصا مع الحواف الدائرية بتاعتها، وكمان مع النوتش اللي على شكل كبسولة، كابسول نوتش زي الدايناميك ايلاند كده بتاع الايفون. والشاشة دي حجمها كبير 6.7 بوصة من نوع أموليد بجودة فول اتش دي بلس، بكثافة بكسلات 2412 في 1080 بكسل، وده هيدينا 394 بكسل لكل بوصة في الشاشة، ودي كثافة بكسلات ممتازة في الفئة السعرية دي وبالنسبة لحجم الشاشة الكبير ده. الشاشة بتيجي بأبعاد عرض كبيرة 20:9، وبتستحوذ على 89.9% من حجم الواجهة بتاع التليفون كله. ولما نيجي بقى نتكلم عن الأداء بتاع الشاشة، فهي بصراحة هتقدم لك أداء ممتاز. فالشاشة الأموليد دي هتبهرك في كل حاجة، درجة حدة وتشبع الألوان والسطوحة اللي بيظهروا عليها بيكونوا ممتازين. هتحس كده إن الشاشة دي شاشة براقة بتبرق من جمالها وحلاوتها. والشاربنس بتاعها ممتاز، فالكلام والتفاصيل والأيقونات اللي بيظهروا عليها بيكونوا واضحين ومتشافين بشكل كويس قوي. وبرضه من أهم المميزات اللي موجودة في الشاشة دي هي إنها بتيجي بمعدل تحديث ريفريش ريت عالي 120 هرتز، وده هيخلي اي حاجه تشتغل معاك على الشاشه بتاع الموبايل ده سواء فيديوهات او جيمز تشتغل معاك بشكل سلس وسريع، وطبعا ده هيحسن تجربه استخدامك جدا للتليفون. وبرده من اهم المميزات اللي موجوده في الشاشه دي هي درجه سطوحها، فانت مش هتعاني خالص وانت بتستخدم الشاشه دي تحت اشعه الشمس المباشره، وده لانها بتيجي بدرجه سطوع عاليه جدا بتوصل لغايه 2800 نتس. حواف اطراف الشاشه حجمهم صغير قوي تقريبا مش موجودين، وطبعا ده مع الحجم الكبير والديزاين بتاع الشاشه هتحس كده انها مستحوذه عليك بشكل كامل وانت بتستخدمها. فالشاشه دي بتاع الاكس 8 سي من اونر هي شاشه مبهره جدا، هتقدم لك اداء شبيه باداء شاشات اجهزه الفلاج شيب، وهتكون في غايه السعاده وانت بتستخدمها في عرض اي محتوى عليها من اي نوع. اما بقى بالنسبه للاداء، فهو بصراحه من المميزات اللي هتعجبك جدا في الموبايل. فالتليفون ده بيجي بمعالج من انتاج شركه كوالكوم، وهو السناب دراجون 685، وبصراحة ده من المعالجات الكويسة جدا في الفئة السعرية اللي بيجي فيها التليفون، وهو بيدعم شبكات الجيل الرابع بس، غير داعم لشبكات الجيل الخامس. فهو معالج اوكتا كور ثماني النواة بيجي بتردد لغاية 2.8 جيجا هرتز بدقة تصنيع 6 نانومتر، مع معالج رسومي جيد وهو الادرينو 610. التليفون بيجي باربع نسختين بسعة تخزين 128 جيجا بايت مع ذاكرة عشوائية 6 و8 جيجا رام، ونسخة بسعة تخزين 256 جيجا بايت مع ذاكرة عشوائية 8 جيجا رام، والنسخة الرابعة والأكبر بتيجي بسعة تخزين 512 جيجا بايت مع ذاكرة عشوائية برضو 8 جيجا رام. وطبعا التنوع في الساعات ده علشان تختار النسخة الأنسب ليك. ولما نيجي بقى نتكلم عن الأداء بتاع التليفون، فأي نعم المعالج ده يعتبر بقى معالج قديم شوية، ولكنه بصراحة هيقدم لك أداء مرضي جدا.
فانت في المهام اليوميه المعتاده زي استخدام تطبيقات السوشيال ميديا والتصفح والمكالمات والحاجات دي كلها التليفون هيقدم لك اداء هايل. كل الحاجات دي هتشتغل معاك بشكل كويس جدا، مش هيقابلك فيها تهنيج او لاج من اي نوع. كل التطبيقات دي هتشتغل معاك بمنتهى الكفاءه والسرعه من غير اي مشكله. وبرضه اداء الموبايل ده في المالتي تاسكينج والمهام المتعدده هيكون اداء محترم وهيعجبك. هتقدر انك تفتح اكتر من تطبيق في الخلفيه وتتنقل ما بينهم بشكل سلس وسريع من غير اي مشكله خالص. وده حتى مهما كانت التطبيقات دي تطبيقات كبيره او تقيله. والتليفون هيقدر يحتفظ بكل التطبيقات دي في الخلفيه من غير ما يقفلها، وطبعا ده علشان السعه الكبيره بتاع الرامات. وكمان التليفون هيقدم لك اداء يعني لا باس به في الجيمز. ففي الجيمز الخفيفه والمتوسطه التليفون هيقدم لك اداء محترم، هتقدر انك تلعب كل الجيمز دي من غير اي مشاكل. اداء هيكون خفيف وسلس على التليفون، مش هيقابلك فيه اي تهنيج او لاج من اي نوع. وبرضه في الجيمز التقيله اللي بجرافيك عالي فهي هتشتغل معاك وتفتح وكل حاجه، وكمان اداءها هيكون اداء كويس، خصوصا لو انت بتلعب الجيمز دي على اعدادات جرافيك لو، اعدادات جرافيك منخفضه. ولكن بقى انت ممكن يقابلك شويه تهنيج او تقطيع في الفريمات لو انت بتلعب الجيمز التقيله دي على اعدادات جرافيك ميديوم او هاي، لان برضه يعني ما تنساش ان ده موبايل اقتصادي في الاول او في الاخر. فالموبايل هيقدم لك اداء اقوى وافضل في المهام اليوميه او المالتي تاسكينج. ولكن اجمالا يعني فالتليفون هيقدم لك اداء مرضي ومتوازن جدا في معظم استخداماتك. نيجي بقى لاهم واقوى مميزات وايجابيات الموبايل ده واللي هتبهرك لاقصى درجه، وهي الكاميرات. فالتليفون بيجي بكاميرات حرفيا مش هتلاقيها في تليفونات بضعف ثمن التليفون ده. فانت اخيرا هتاخد كاميرات قويه في موبايل اقتصادي، وده من غير ما تدفع كتير. فالتليفون جاي بكاميرا خلفيه مزدوجه. الكاميرا الاساسيه بتيجي بدقه 108 ميجا بكسل بفتحه عدسه f1.8، وهي كاميرا وايد وبتدعم خاصيه الاوتو فوكس، وبتيجي بمثبت بصري OIS. اما بقى الكاميرا الثانيه فهي كاميرا الترا وايد وبتيجي بدقه 5 ميجا بكسل بفتحه عدسه f2.2، والكاميرتين دول ملحقين بفلاش LED من قطعه واحده. ولما نيجي بقى نتكلم عن الاداء بتاع الكاميرات دي فبصراحه هتقدم لك اداء خرافي. فانت هتقدر باستخدام الكاميرا الاساسيه بتاع الموبايل انك تاخد بيها في الاضاءه القويه او في ضوء النهار صور ممتازه من حيث الدقه ودرجه حده الالوان وتشبعها. صور رايقه ومحترمه قوي، الكواليتي بتاعتها هتبهرك، تفاصيلها كتيره وواضحه ودقيقه، الالوان بتاعتها مظبوطه جدا، مفيش لون داخل على التاني. هتحس كده انك واخد صور بكاميرا احترافيه، صور منوره جودتها محترمه جدا. حتى لو جيت تزوم في الصور لغايه 3 و4 و5 مرات الجوده بتاع الصور ما بتقلش، ما بتتشوهش. وبرده بالليل او في الاضاءه الضعيفه فالجوده بتاع الصور بتفضل جوده محترمه جدا. كميه النويز والتشويش اللي بيظهروا فيها مش كتير، بتفضل صور جيده تقدر تعتمد عليها في كل المناسبات. وهتقدر باستخدام الكاميرا التانية الالترايد انك تاخد صور واسعه باكبر مساحه ممكنه. اي نعم جودتها يعني مش احسن حاجه، جودتها بالنهار بتكون الى حد ما مقبوله، ولكن بالليل الجوده دي بتقل بشكل ملحوظ. ولكن بصراحه انا مش شايف ان ده عيب خالص في الموبايل، فده المعتاد في معظم الكاميرات الالترا وايد اللي بتيجي في الفئه السعريه دي. وبرضه هتقدر باستخدام مميزات وخصائص الذكاء الاصطناعي اللي موجوده في التليفون ده انك تعدل في الصور بتاعتك بشكل كبير جدا، بحيث انك هتقدر تاخد صور اكتر احترافيه باشكال وانماط مختلفه كتير. وطبعا ده هيزود ابداعك في التصوير باستخدام الموبايل. ولكن بصراحه كنت اتمنى لو كان التليفون بيدعم تصوير فيديوهات 4K. فالموبايل بيدعم تصوير فيديوهات بجوده فول اتش دي بلس ب 30 فريم في الثانيه. وكمان المثبت البصري OIS اللي موجود في الموبايل ده هيساعدك انك تصور فيديوهات ثابته مش مهزوزه، وده طبعا هيعلي جدا من جوده التصوير بتاعك. والكاميرتين دول بيجوا بمثبت الكتروني EIS. اما بقى بالنسبه للكاميرا الاماميه بتاع الموبايل فهي بصراحه برضو ما تقلش اي حاجه خالص في قوتها وتميزها عن الكاميرات الخلفيه. فالكاميرا السيلفي دي انا شايفها او هي بصراحه احسن كاميرا سيلفي ممكن تلاقيها في الفئه السعريه دي. فالموبايل جاي بكاميرا اماميه وحيده بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه f2.1، واللي بصراحه هتقدر باستخدامها انك تاخد بيها صور سيلفي ممتازه، وده في مختلف ظروف الاضاءه. هتقدر تعتمد عليها بشكل كامل انك تاخد بيها صور سيلفي جيده جدا في كل المناسبات. فهي بصراحه زي ما قلت لك احسن كاميرا سيلفي موجوده في الفئه السعريه دي، وفي الفئه السعريه الاغلى كمان. التليفون بيجيب بطاريه كبيره بسعه 5000 ملي امبير، واللي هتكمل معاك اليوم كله من غير اي مشكله خالص، خصوصا لو انت بتستخدم التليفون يعني بشكل متوسط. وكمان علشان المعالج بتاع التليفون ما بيستهلكش كتير من طاقه البطاريه. وبرضه المميز جدا في البطاريه دي انها بتيجي بقدره شحن 35 واط، ودي انا شايفها سرعه شحن كويسه جدا بالنسبه للتليفون في الفئه السعريه دي. فالموبايل ده هيتشحن معاك من 0 ل 100% في حوالي ساعه وربع تقريبا، وطبعا ده هيكون من خلال منفذ USB Type C 2.0. الموبايل بيجي باحدث نظام تشغيل اندرويد
اندرويد 15 مع احدث واجهة مستخدم من اونر وهي الماجيك او اس فيرجن 9. واجهة كويسة جدا، شكلها جميل، ادائها خفيف وسلس على الموبايل، مفيش فيها باجز او مشاكل يعني ممكن تضايقك، وكمان فيها مميزات كتير زي انها بتدعم وضع الدارك مود بالكامل، وهتقدر من خلالها انك تعمل نسختين من تطبيقات السوشيال ميديا وتقسم الشاشة لجزئين علشان تستخدم تطبيقين في نفس الوقت. وبرضه من اهم المميزات اللي موجودة في الواجهة دي هي انها مليانة بخصائص ومميزات الذكاء الاصطناعي اللي هتساعدك جدا وتسهل عليك حياتك بشكل ملحوظ وانك تنجز وتعمل مهام كتير. التليفون بيدعم تركيب شريحتين من نوع نانو سيم، والشريحتين دول بيدعموا الاتصال بشبكات الجيل الرابع ال 4G. ولكن بقى الموبايل ما بيدعمش تركيب كارت ذاكرة خارجي مايكرو اس دي كارد. التليفون بيجي بمستشعر بصمة في المكان العملي جدا في الزر الباور، والمستشعر ده أداء ممتاز من حيث الدقة والسرعة بتاعته. وكمان الموبايل بيدعم خاصية الفيس انلوك علشان تقدر تفتح التليفون بتاعك باستخدام بصمة وراجل فيس اي دي، واللي بتشتغل بشكل كويس من حيث دقتها أو سرعتها. وكمان الموبايل بيجي بسماعة وحيدة مونو مش ستيريو للأسف، واللي صوتها كويس من حيث العلو أو النقاء بتاعها. التليفون بيجي بمستشعر التقارب واللي بيشتغل بالموجات الفوق الصوتية، وكمان بيجي بمستشعرات التسارع والضوء المحيط والبوصلة، والجي بي اس اللي في الجهاز ده كويس جدا من حيث الدقة والسرعة بتاعته. وكمان التليفون بيدعم تركيب وصلات الاوتو جي، وموجود فيه مستشعر جيروسكوب. ولكن بقى للأسف التليفون ما فيهوش مستشعر NFC لاتصال قريب المدى، ودي انا شايفها من الحاجات يعني ما اقدرش اقول السلبيه، ولكن كنت اتمنى وجودها. وكمان التليفون ما فيهوش مستشعر IR ولا راديو FM، ولكنه مقاوم للغبار والميه بشهاده IP64 بعمق نص متر تحت الميه لمده دقيقه، او بعمق ربع متر لمده 3 دقائق. والتليفون للاسف بيجي باصدار بلوتوث قديم شويه 5.0. التليفون بيجي ب4 الوان، اسود وابيض واخضر وبنفسجي. وعلبه التليفون بيجي فيها الشاحن السريع وسلك توصيل USB تايب سي وجراب للموبايل ودبوس درج الشريحة والضمان وكتاب التعليمات. وسعر بيع التليفون بيبتدي من أول $165. أول ما التليفون ده يكون متاح للبيع في السوق هسيب لكم لينكات الشراء تحت في صندوق الوصف علشان اللي حابب يشتري التليفون ده. الإكس 8C من اونر هو موبايل رايق جدا، جاي علشان يشعل المنافسة في الفئة الاقتصادية كده بكل هدوء، خصوصا في الحتة بتاعت الكاميرات والتصوير. فالتليفون ده حرفيا هو أقوى موبايل من ناحية الكاميرات في فئته السعرية كلها، سواء الكاميرات الخلفية أو الكاميرا الأمامية. مش هتلاقي كاميرات بتقدم لك الأداء والجودة دي في الفئة السعرية دي خالص. فعلشان كده لو أنت من عشاق التصوير وميزانيتك محدودة، فالموبايل ده هو اختيارك من غير تفكير. بالإضافة كمان لكل المميزات التانية اللي احنا اتكلمنا عنها طول الفيديو، واللي هتلبي كل احتياجاتك كده من غير أي مشاكل. وطبعا احب اشوف ارائكم وانطباعكم عن التليفون ده في التعليقات اسفل الفيديو. في نهايه الحلقه بشكر كل واحد شاف الفيديو للنهايه، وطبعا ما تنساش اللايك والشير، ولو ده المره تشوفني فياريت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان تكون اول واحد يشوف الحلقات الجديده. اشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.